La meuf واخده طاليان، الرجوله واخد لينا jus d'orange avec le fraise. شي كلمه في حقك. صافي فضو. What the fuck اصاحبي. السلام عليكم الدراري، معكم مول بريكه في فيديو جديد. من الدراري جيناكم فيديو جديد اللي غادي يكون زوين، غادي نديرو فيه واحد ال réaction اللي تكون زوينه واللي غتعجبكم ديال بصح، وانا طايق في المنتوج ديالي. ولكن قبل ما نبداو، ما تنساوش ديروا لنا like و subscribe للقناه باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. هاد الدراري، وقولوا يا اخوان كيف جاكم هاد ال hit جديد ديال ال face cam وكذا؟ ها كي جاكم؟ ها زوين ولا لا؟ المهم يلاه نتشوفوا مورا ال intro. علاش؟ شكون انتي؟ والله ما نعرفك. شكون انتيا؟ باش تهضري فيا؟ اش هاد الملاوي؟ شكون تيش هاد الملاوي؟ What the fuck اصاحبي؟ هاد البنات هذوك كيخدموا في الفيرمات، اجي شرب ليهم ولا كيفاش اصاحبي؟ علاش؟ تروان اسمها زير سايا، تروان اسمها زير سايا. اي اي الله عرفت. وشوفتوا بينا حنا شله في حق الرب. ديروا شويه ديال دابا يحسب لنا دابا واش كاين البنات الشلحات دايرين بحال هكا. مشكله وحق الرب. حركه ديال النفقه، فهمتيني؟ خيتي عندها شي plan ولا شي حاجه، فهمتيني، مع راجلها وغدا غتطلق. راه شوف هاد ماني النفقه هادو راه إيه. والله دابا هادو تحصلك، دابا تخيل معايا دابا هاد الحركات هادو وتحصلك مع بنتها، يلا في شي زنقه ولا شي حاجه، ناري ناري مشيتي فيها، غتبهدل قدام بنتها، انت وبنتها، راه ماشي غير زعما انت وشي حاجه، انت وبنتها غتاكل العصا وغتضحك عليك كاع الناس يشوفوكم في ديك الحاله. What the fuck اصاحبي على فيديو، what the fuck على فيديو كيفاش داير. واه صاحبي دابا هو راه كيف راه فاش كيمثل الدور ديال شي مراه كيسلخ راسو، كيف خونا عرفتي كيحس بواحد فهمتي، واحد الراحه نفسيه، مرتاح في داك الجسد، مرتاح في ديك الشخصيه هذه، ماشي داير هو غير تمثيل، لا هو راه بصح كيعجبو داك اللي فهمتيني. هاد هكا دابا هو داير. وديك بنت القيل شتي انتي، والله ما بنت 90، والله ما بنت 99، والله ما بنت 999. واش انتي وراه بنت 9999 الخ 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 الخ. وديك بنت القيل. هاد الحرام صافي. السلام عليكم. فين يبان شي اللي كت كاينه واحد الخدمه ديال السرحه، طالبين واحد يكون عنده ال permis وتجربه. الخدمه كاينه على 8 السوايع. كاينه 6 ايام راحه في الشهر. الثمن 1300 والدار ما كايناش، واللي بغى يتواصل معايا. واش بنادم كتخدموا عندكم كديروا ليه حتى السناسل ولا كيفاش؟ ولا كيجي عندك ولا كتخدموا عادي؟ زعما واش بسناسل ولا بلا سناسل؟ ايوا مزيانه هاد الخدمه هادي، مزيانه فهمتيني. هذا سمسار هذا اواخر صافي العبوديه، ياك ما كيسيق ال patron الدار ديالو ولا ما كيهز ليه حوايجو ولا شي حاجه. باب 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 1300 درهم، ويلي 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 ويلي، غتخلص 1300 درهم في الشهر ياك، باش تخلص 1500 درهم ديال الكرا ديال الدار، واحد 500 درهم ديال المركوب، وواحد 1000 درهم ديال الماكله. مشكلة ماشي ساعتين 3 سوايع، لا ما كاينش يا معلم 8 هاد السوايع، يلا ما عندكش فين تصلي، ما كاينش، غتبقى تشرح لامك النهار كامل. العبودية يا معلم، كيحسب واش نقارضت العبودية ساعة باقا كاينة. هاد خونا تا هو وجهو شوف باينة من وجهو سميتو المختار، باينة من وجهو المختار، السمسار المختار باينة. شوف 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 ما تناقش معاه باينة. ويلي معلمين في المكانة، ما بقات لا صحة لا كانة، ربي وحدو اللي لقانا. يا اختي سالينا اليوم، اليوم دانا دانا. زين. واه خو، دابا المشكلة هو راه هو كيشرف وهي كتصغر، وهو كيضعف وهي كتغلط. انا شوف ليك دابا انت السم كتشرب منه السم، فهمتيني؟ لكن حتى هو يستاهل تبع الميمات هكا كيتبلى. وتنشكر حسن الثاني، الله يرحم محمد السادس، والله يرحم سيدنا حسن الثاني، الله يرحمه، الله ينصر سيدنا محمد. قتلهم تنشكر كاملين. سيدنا. الاسرة العلويه قتلها كاملة مسخوط الوالدين. شي خبر عليه ياك ما داه ولا واش باقي كيدور في الدرب؟ باقي مازال ما داه ما والو. ايوا صافي اخويا، على هذا الحساب هذا راه يغبروا هذا، فهمتيني؟ كيصيفطوا المنطقة 51. La meuf واخدة طاليان، الرجولة واخد لينا jus d'orange avec le fraise. شي كلمة في حقك. صافي في الضوء. What the fuck اصاحبي، اول مرة نشوف دريه جايبه عايره. انت شوف كيفاش واخد واحد النواره صاحبي، باين عليها حاره، هو واخد لك. What the fuck اصاحبي، والدراري وراه بغيتو لاعبين ناقصين اصاحبي، وديال الفلتر وديك الحشمة. What the fuck اصاحبي، ترجل ناري يا صاحبي، وتقلبات الايه صاحبي. دابا غاوليو دابا انتم اللي خلصوا النفقه. ما معايش تكون ناعس على كان حساب ليا يوم القيامه. ديال راسك، وفي النص ديال الليل وانت عارف انه حتى حاجة ما مطلوقه، تبدا تسمع هادي. الصدف كيفكرني. ما معايش تكون واه هاد الصوت هذا فاش كيفكرني، واه المخير فيكم. هاد الصوت هذا فاش كيفكرك من نهار الاثنين ياك، مورا الحد، مورا كتكون شي عطله، هذيك الساعة كتفيقك امك والشتا كطيح، وهاد كتفيق معاك 7 باش تمشي مدرسه، واو كتكون كاشة سخونة والشتا كطيح والبرد، البرد كتحط لك الزيت بالخبز. واه عرفتي فاش كتفكرني، والدار مظلمة كامله. واه يا صاحبي ناري الذكريات، وحق الله حتى الذكريات فاش كتفكرني هاد النغمة هادي، والله حتى ديك الذكريات فاش كتفكرك. واحد سبب خلاف انني طلب التونسية 20 مليون الصداق الا بغات تزوج بيه. هاكا دابا هو طلب الصداق وحده باش تزوج بيه. طلبت ليها 20 مليون في الصداق، قالت لي لا بزاف، قلت لها صافي. طلبت لي هي، قالت لي نعطيك 10 المليون، قلت لها 10 المليون بلا ولاد. انا بالنسبة للسلاله ديالي كما كنقول لك انا beau gosse، ما خصهاش تمشي لتونس، وهي السيدة ما عزيزش عليها المغرب، ولكن باش انني نصبت عليها راه كاينه المحكمه، هي كي كتدخل المغرب والاب ديالها مغربي تدخل وتعطيني شي دليل انها فايته مصيفطه لي شي حاجة تخرج بها. وراه قلت لكم تقلبات الايه، راه قلبات الايه صاحبي. وايا واك واك صاحبي، كتشرط 20 مليون واخده بها سميتو، ماخده واخده عتروس، واخده حولي سردي 20 مليون، مالك عاود طفك اصاحبي. وعلى الرجال اصاحبي كيفاش ولا. قال لك السلالة ديالو انت جاي من عهد الديناصورات، بحالك بحال عباد الله قهوين. هادو هما القهويين، هما هادو شفت القهويين راه هما هادو. امك من هذا هو بالليل الطام، تا هو الزمن اللي الطام ويدخلوا علينا ويصوروا. كيبان لي انت بلا ما التعصيب الثاني. يصوروا امي انا لابسه الحوايج ديال الدار. هادي je vais jamais l'oublier. Mais on est éduqué, on n'est pas une famille de mafia. حنا قاريين وفنانين وبنينا التاريخ ديال هاد البلاد، ويدخلوا علينا ويصوروا. شوف اخوان، انا ما بغيتش نقول لكم التعصيبه هذه ديال من باش ما يتقلقوش علينا الناس ديال العاصمه. إنها جعة الإخماهو العجيبة واللذيذة من المطبخ الفرعوني، ولكن لا تعتقدوا أنه سيثملكم، لا، لن تدوخكم، فقط خدام المعبد يضعون مكونا سريا يجعل الإخماهو مدوخا، ولكن أنا الاخماهو مدوخا لن أضعه ولا داعي لإفشاء أسرارهم هنا. يعني عندي هنا رمانة كبيرة بحجم رأس الإخماهو، وأيضا خزة شنو هذا الاخماهو هذا؟ شنو الاخماهو؟ مسلوتة ومسلوقة واحدة. مسلوته. ثم بربة، كما أقول البربة بنت الجردة، ثم أيضا حليب و sachet من غبرة نهر النيل، تجدونها عند توم عم خموم العطار. أما بالنسبة للغذاء الذي كانوا يعدونه له طفق عطاشي فرقع كامل. فإنه لم يعد كما قبل، فعندما كان ضخما البنية ويزن 1000 رطل كان يأكل لحما كثيرا وسمكا كثيرا. اختي واش مزوجه ولا لا؟ حيت الطاجين ديال الزوفريات واخا ما كيكونش فيه اللحم، لكن بعد الزوفري هذا كثيرا. الله يحسن العوان. ولكن بعدما أصبح يعمل الرجيم يأكل الأكلة. يعمل الرجيم، يمارس الرجيم. اللايت، وكان يوصيهم أن يقللوا له من اللحمة لكي اللحمه، نظرية اللحمه. حتى يستطيعوا حمل، يعني بعدما اقترب موته كانوا يوصوهم بأن ينقصوا من اللحمة حتى لا يغلظ كثيرا من ذلك، ويعني لا يستطيع التابوت أن يهزه. وهذا هو الغداء، وبصحتكم ونخبكم. تبو تهزه. الجوع. اختي راه شدتي العربيه، كيفاش درتي ليها؟ حاول الناس شويه. شو هاد، خدم معايا، هي تبكي وانا نشكي. الله يرحم لكم الوليد، هذا راه كاين الخطر. والله حتى عندهم الديور. واش؟ شي حنا دابا اي حاجة كتزاد علينا كنوريوها لكم. والله حتى عندهم الديور. طوموبيل درناها ياك وريناها. واخا دابا صباغه مائية بنيتي، شوفوا بنيتي. شكرا اختي غيثه. اسيرة بنتي، شكرا ناديه، الله يحفظك يا ناديه، ناديه الله. اخويا البكا كنا كنعرفو حنايا زعما شي حاجه، شي واحد مقلق وكذا كيعبر على الحزن ديالو، كيخوي داكشي ديالو. الناس هنا في السوشيال ميديا ولاو كيسعاو به، وما عرفتش اصاحبي، ولاو كيسعاو به اصاحبي. الا ما سعاوش الفلوس كيسعاو للتفاعل. لا دابا هادي راه ولات خدمة جديده، هادي دابا هادي موضة جديده، فهمتيني، nouveau، شي حاجة باقا جديدة بميكا ديالها. المهم الاخوان، وصلنا لاخر الفيديو، كنتمنى يعجبكم. ما تنسوش ديروا لنا like و subscribe للقناة باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. الدراري يلا تشاو الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساوش تقولوا لي كيفاش جاتكم هاد اللعيبة الجديده، فهمتيني، واش الفيسك واش نبقى واش نغطي وجهي ولا نبين وجهي.